أصدقائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم. فيديو النهاردة معانا ملتيميتر ماركة TD 9205 مشهور جدا وموجود عند أغلب الناس. الملتيميتر ده أنا مش بستخدمه كتير، ولكن استعاره مني أحد الأصدقاء، وللأسف بيقول لي وأنا بقيس التيار حاسس إن التيار مش مظبوط. المشكلة دي بتحصل لسببين. أولا، قياس تيار عالي على الملي أمبير، في هنا 200 ملي و20 ملي و2 ملي. قياس الملي امبير بيكون حساس، فلو قست حاجه في حدود النص امبير ممكن يعمل مشكله في الجهاز. لو قست حاجه اقل من ال 200 ملي ولكن لمده طويله، وده حصل معايا انا شخصيا، برضو بتحصل مشكله في الجهاز. طيب، فيديو النهارده هنشوف ازاي نعرف المشاكل اللي ممكن يكون ليها حل في قياس التيار العالي، والمشاكل اللي ملهاش حل ازاي تكشف على الجهاز بتاعك، تفكه ولا ما تفكوش، يعني تعمل فيه صيانه او ما تعملش فيه صيانه. وكمان هنشوف المشكله دي عباره عن ايه وازاي هنحلها. تابعونا بعد الفاصل. اول حاجه، لما يكون الجهاز بتاعك فيه مشكله زي كده، وخصوصا مشكله في قياس تيار عالي او قياس مكثف مشحون، دايما الاعراض بتكون غالبا واحده. ليه؟ لان المكثف في النوع ده بالذات بيكون مع قياس الملي امبير. زي ما حضراتكم شايفين علامه السي دي، بيكون البروب على الكوم والملي امبير، وهو اللي بيقيس المكثف. طيب، انا اول حاجه احب اطمن عليها وضع الصافره. لو وضع الصافره فيه مشكله، الصافره مستمره، دي اعراض بتتداخل مع تلف البروسيسور بتاع الجهاز. دي نقطه. النقطه الثانيه، قياس الجهد. لو قياس الجهد فيه مشكله، برضو ده بيكون مشكله في البروسيسور، لان خط الفراد والملي امبير بعيد عن خط قياس الفولت، وبالتالي المشكله مش هيكون في خط الملي امبير فقط، ولكن المشكله هتكون في البروسيسور اللي بيجمع ما بين خط الفولت والاوم وخط المكثف والملي امبير. تعالوا نشغل الجهاز ونكشف عليه. اولا، قياس الجهد لازم يعطي اصفار بالشكل ده. لو في ارقام طالعه نازله دي حاجه تقلق. طيب، بالنسبه للاوم لازم يعطي ما لا نهايه، مفيش بروب، وبالتالي مفيش مقاومه. تعالوا نوصل بروب المالتيميتر ونشوف مع بعض كل قياس المفروض يعطي ايه عند المشكله دي، عشان نحصرها في الملي امبير. اولا، هنا المقاومه لازم تكون ما لا نهايه، وعند التوصيل تعطي صفر. مظبوط. طيب، كده قياس الاوم سليم. وضع الصافره، حاجه كويسه جدا ان وضع الصافره ما يكونش فيه صافره مستمر، ده حاجه مبشره يعني. وهنلمس ونشوف وضع الصافره سليم، اعطى اصفار، مفيش ارقام طالعه نازله. تمام. تعالوا على وضع الفولت الدي سي، لازم يعطي صفر. لو في قراءه طالعه نازله برضو دي مشكله. هنشوف اي بطاريه بالشكل ده. تمام، 3 فولت، اذا بيقيس، وطالما ان قاس الدي سي هيقيس الاي سي. طيب، نشوف مهم جدا وضع الفراد او قياس المكثفات، لان قياس المكثفات على نفس الخط. هنغير البروب على تدريج او مدخل الفراد المكثف والملي امبير. 464 نانو فراد، اذا قياس المكثفات شغال. فقلنا دلوقتي نقيس التيار. هنقيس على ال 200 ملي امبير تيار ليد. طبعا واضح الارقام اللي طالعه نازله دي، ده دليل على وجود مشكله. الليد شغال اهو. هنوصل الموجب مع البروب الاحمر والسالب اهو. مفيش قراءه ومفيش توصيل، وانا كده تقريبا عرفت المشكله. طالما ان مفيش اتصال هنا ومفيش تيار بيمر نهائيا، اذا دي مقاومه استشعار تيار. والمقاومه دي كانت اتحرقت مني من تقريبا 10 سنين، لان الجهاز ده قديم قوي عندي، وكنت استبدلتها. وهنشوف مع بعض دلوقتي لما نفك الجهاز. كده عرفنا المشكله فين بالتحديد. المشكله فقط في قياس التيار. انا اخر مره فكيت الجهاز ده تقريبا من
3 سنين في فيديو تصميم بطارية ليثيوم. اللي ما شافش معانا الفيديو ده هسيبه لكم في الوصف. طريقة بسيطة جدا لتحويل البطارية 9 فولت لبطارية ليثيوم. الطريقة بدون استخدام أي دوائر شحن بطاريات ليثيوم، لأن تيار الجهاز ضعيف، وفي الحالات دي احنا مش بنستخدم دايرة شحن، لأن تيار الشحن وتيار الجهاز بيكون تيار بسيط جدا، وبالتالي مش محتاجين دايرة شحن. طبعا لو عندك دايرة شحن BMS 2S ده بيكون كويس جدا، ولكن في عدم توفرها شوف طريقة الفيديو زي ما عملنا ووصلنا المقاومة دي بتتحكم في تيار الشحن وتيار التفريغ، وبتحمي الجهاز من اي شورت في البطاريات الليثيوم، وشغاله معايا من 3 سنين بدون ما افك الجهاز، فقط بشحن بشاحن 9 فولت او عندي الباور سبلاي بشحن من خلال السوكت ده. ممكن تشوفوا الفيديو هسيبه لكم في الوصف. طيب تعالوا مع بعض نشوف دلوقتي المشكله فين. المشكله من فتره قست على تدريج ال 200 مللي تيار في حدود ال 100 ملي امبير. طبعا طبيعي اقيس 100 ملي امبير على تدريج ال 200 ملي والجهاز ما حصلوش حاجه، وبالفعل الجهاز كان شغال، ولكن كنت بعمل بعض الحسابات فطولت شويه ففي مقاومه اتحرقت. تعالوا نشوف مع بعض. نشيل اللزق ده، هنشوف مع بعض الجزء ده. شلنا اللزق عشان الشرح يكون واضح. التراك اهو موصل من مدخل الملي امبير مع الجزء ده. من خلال المقاومة دي الجهاز بيستشعر التيار الملي امبير. المقاومة دي كانت اتحرقت من فترة، والارقام اللي عليها هحاول اوضحها لكم. اعتقد 9/10، اعتقد 9/10 اوم، لان على الرقم على يمين الار 9/10 اوم. انا وصلت مقاومة في وقتها 1 اوم، والقراءات ما فرقتش خالص معايا. زي ما حضراتكم شايفين في تلف في المقاومة، في جزء هنا ده دليل على تلف المقاومة. طب تعالوا نقيس المقاومة ونشوف قيمتها. طبعا هتحتاج عند صيانة المالتيميتر لازم يكون معاك مالتيميتر آخر على أقل تدريج للأوم. هنشوف مع بعض قياس المقاومة. مش قارية أي حاجة، المقاومة معانا مفيش أي قراءة. إذا كده اتأكدنا إن هي المشكلة. إذا كل اللي علينا دلوقتي استبدال المقاومة بمقاومة أخرى 1 أوم. عندي مقاومة 1 أوم أهي. دي 1 أوم زائد مقاومة البروب 2/10. طيب هنثبت المقاومة وأرجع لحضراتكم. وصلنا المقاومة وشلنا المقاومة التالفة. تعالوا نقيس مع بعض توصيل مظبوط ولا لا. مظبوط 1 أوم. تعالوا مع بعض نجرب. هنوصل قبل ما نقفل، نوصل البروب وهنقيس تيار الليد 30 ملي امبير. طيب عشان نتأكد من دقة القياس تعالوا نشوف مع بعض المالتيميتر التاني وهنقيس نفس الليد. تلاتين ملي امبير. اذا في تطابق في القراءة ما بين المالتيميتر اليونيتي والمالتيميتر ال 92، وبكده نكون حلينا المشكلة. تعالوا مع بعض نقفل ونجرب جهازنا من تاني. تلاتين ملي امبير قياس الاوم.
نتأكد من قياس الأوم. المقاومة اللي شغالين عليها مقاومة 100 أوم، 96 أوم مظبوط، 96 أوم مظبوط. إذا كل قياسات الأوم شغالة، وده اللي يهمنا. طيب هنراجع على قياس المكثفات، لأن قلنا على نفس الخط فلازم نراجع على قياس المكثفات. 1 مايكرو فراد، تمام، نفس القراءة اللي خدناها. 470 نانو مظبوط. إذا الجهاز أصلحناه، وأتمنى تكونوا استفدتوا من فيديو النهاردة. المشكلة دي لو اتكررت عندك في قياس التيار فقط مباشرة، افحص مقاومة استشعار التيار في نفس المكان، طبعا ده لو نفس الماركة. أتمنى كل استفاد من الفيديو النهاردة. دعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. سلام.